السلام عليكم شباب، معكم يوزر جديد وحلقة جديدة، والحلقة الثانية من سيرفر حياة الحار. وهاي الحلقة مع كونفي او بلاير اناوت او باسم الحقيقي عمر. واليوم شباب يمكن يجوز يمكن الحلقة الأخيرة. شلون؟ لأن راح نتقاتل اني وبلاير اناوت، صار تحدي بيناتنا، راح نتقاتل، اللي يخسر قلوبه 10 فهاي هو يسلم السيرفر، يطلع من السيرفر للأبد. Yep شباب، فالقتال اليوم حماس حرفيا، يعني راح يخسر راح يطلع. هاي يلا بلاير اناوت جاهز؟ فواحد، اثنين، ثلاثة. طبعا شباب بدون هروب، بدون هروب. Okay بلاير axe axe axe. لا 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 شباب، هاي من هسه. Okay والله قوي، ما توقعتك. بس خطر على السيف، ترى ما يصير قبل جاي من الدرع حتى ما ملحقه. يعني انت ذاك قدام، يعني لا قلنا بدون هروب، قلنا بدون هروب. يا تاجي بدون لا هيت، انت جيت يعني ما في حتى. شباب ال axe هاي قوية، ال axe اقوى من السيف بس بطيئة. هاي نعم، ايش السالفة؟ شباب طبعا نبغى راح يمتج الفجر قاعد نجلد بيه. خلنا ناكل، تأكد حلو. فعليك كل ما عندك قوة، لأن هذا عسير تعرف شنو تطلع، فكل ما عندك قوة وعمل. يا طبعا ما تجي الحجاز فراح ينجلد ممنتج، بس ما شغلنا الريبلاي. معقولة معقولة، ردها على استطاعت، ردها ردها. هاي شنو انكسرت؟ Okay شباب، حدان اساس يريد يردها، يريد يردها. والله ردها شباب، والله ردها. اوت Okay، كذا كذا كذا. يا مين شوف شو طيب، تستخدم ال hack، تستخدم ال hack، تستخدم ال hack. انت انا من الشخص الواقع اللي ببالي، انت قريب منه، اتمنى يعرف نفسه. قوي قوي قوي. لا ساخر الحق بالاخير. شباب ترى قوي والله، ما توقعت هالدرجة قوي، يعني صديقي ما اتوقع هالدرجة قوي. Okay بدون هروب، بدون هروب، بدون هروب، بدون هروب. شو السالفة؟ شو السالفة؟ قاعد اسوي okay بلاير اناوت وين حرام. Okay راح نجرب. Okay لا والله ردت كذا بايدي، ما اقدر يعني. Okay بلاير اناوت تبلع. انت ليش تشفت؟ ليش تشفت؟ شباب صارت؟ شباب طبعا بدون هروب، يعني فما يصير اهرب. هي صح الهروب نفس نصف الرجولة، بس ما يصير. سيفي ذبيت، حتى سيفي نسيت ذبيت. البلاير السرفايف اطلب فيه ترى. اشغل الضوء. okay، با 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 با. okay، خلينا نكسر الشموع، الضوء يساعدكم فيه. هيك حلو. راح يجي، خل اشوف المخزن، خل اشوف. no، ليش ما مات؟ okay، تعال لك، خلنا ننزل لي جوا. شوف المخزن كده حلو، شوف المخزن، بعدين رجعها بعدين. هسه قري، تعالج، يعني ما زعاني فوق بين ما زلت معالج شوي على الاقل. انكسر عندي، شو السالفه؟ شنو انكسرها؟ اللي ساعة كتل تكني بيدك، تكني بيدك، تريد يسويني قلب عادي، تكني بيدك، تكني. ترى ما مدرج، مدرع diamond، بس تقدر تكني. بابا بابا، قلت لك فراح انزل لك اطيح حظك. لا شباب، هاي قصة مونتير، هو نفس المونتير قاعدين يجري حاليا. مونتير قصة، وانت مو قصة على اللقطة، قلت لك غلط عليك بيها قصها، فاهمة؟ وشنو لا؟ شنو لا؟ شنو لا؟ شباب ال axe full، بس يعني جواك شيء مصنوعة، ليش ما بتكسر؟ والد ولا ساعات تكسر، ترى بطل راح ينكسر. بسرعة بسرعة يا ماجد، ندي. شباب، PlayerUnknown's راح ينتهي. قاعد يسوي؟ يعني لك واضح، يعني ما شاء الله على الكاميرا، ما شاء الله. كني لا تمام. نستقل شوية ذاك المنتج بالله، اصعد لك لي فوق. ليش تنزل؟ ليش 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 ليش؟ okay، مو قلنا بدون هروب؟ لك الديار، قلت لك لك الديار، لك الديار. okay، ترى ما يصير، شو السالفة؟ نهاية نعمل اكل اللوبي. بابا بابا، اقف اقف. هو انت ميت ميت بكل الحالات، انت ميت، فاصبر اصبر. يعني ما زال انت راح تنتهي واي وراح تطلع فكر. سلم لي على الاعضاء. okay، توصل توصل توصل. والله شفت منورنا يا شباب. طبعا هو ال admin، هو يشرف على كل السيرفرات، فوجه له تحية وسلام يا PlayerUnknown's. الله يبارك. لا والله ما يصير كذا شباب. فا okay شباب، بس خلينا نسوي بس يكون هنا وصلنا لنهاية الحلقة. لا تنسون ال like والاشتراك، وطبعا PlayerUnknown's رسميا طلع من السيرفر وهاي خسر. ف yep، PlayerUnknown's اسفون، ادمنا ادمنا اسفون. ما تجينا الفيديو زين، مو شو اسمه، مو يعني شلون ما كان خسرتك، لا ما تجي زين. وبس شباب، سلام.